تسأل إلا الأطفال. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. لما يجيبوا لنا 10,000 طفل يجيبهم ربي يوقفوا في الصراط، الصراط الذي سنحشر فيه عراة جوعى عطشا. يسأل الله الأطفال، اسألوا سؤالكم. ربي يسأل هذه الأمة لماذا قتلت. راح يقول له نتنياهو الجنود تاعو، والله العظيم غير الإجابة باينة، قتلنا لأن الأمة تخاذلت علينا. قاعد أنت مع أولادك اليوم فرحان، لا قيمة لحياتنا اليوم. قسما بالله الذي لا يشوف روحه باللي راهو راجل اليوم، اسمعها مني مليح ونقولها بالجزيري، خاطرش نعرف الجزيري كيف يفكر انا مليح، يعني الجزيري ونعرفه. اللي راه شايف روحه راجل اليوم ويقدر يشوف في المرايه ويقدر يدخل لداره يسال وليده، يقول له: يا ابي، علاه الاطفال هذو راهم يموتوا؟ يقول له: يا اليهود، نتنياهو يقتل. يكبر الطفل يعرف باللي، ويعرفك باللي انت خبيث ويعرفك باللي انت جبان.